صحابي عاملين ايه؟ النهارده هنعمل فيديو جديد عن لعبة المارد الأزرق. طبعا اللعبة دي معروفة شوية، أنا مش عارفة كل الناس عارفينها ولا لأ، بس اللعبة دي أنا لسه منزلاها حالا. فأنا هبدأ دلوقتي جيم. أنا عندي هعمل عن 5 شخصيات. أول شخصية تكون ايسي تيوب جيمنج. طبعا روحوا على قناة ايسي تيوب جيمنج، اعملوا له سبسكرايب عشان هو يوتيوبر شاطر جدا. وبرضه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب وشير وترنوا الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بعمله. دلوقتي اول شخصية تكون ايسي تيوب جيمنج. بيقول لي هل الشخصية ذكر؟ اقول له نعم. هل الشخصية اكتر من 100 مشترك على اليوتيوب؟ نعم. هل الشخصية من أصول سعودية؟ لا. هل الشخصية من أصول مصرية؟ نعم. هل الشخصية مش... هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ نعم. هل الشخصية لها شعر طويل؟ لا. هل الشخصية يلعب ماينكرافت؟ من الممكن. هل الشخصية تلعب روبلوكس؟ نعم. هل الشخصية تجيد لعب الباركور؟ طبعا. عرفوا على طول. يوتيوب جيمنج. نعم. دلوقتي هعمل على شخصية جديدة كيوت. هل الشخصية على معرفة شخصية بيك؟ لا. هل الشخصية ذكر؟ لا. هل تستطيع الشخصية التكلم؟ أكيد. هل الشخصية مسلمة الدين؟ دي متهيألي مسلمة. هل الشخصية تعيش في الكويت؟ لا. أظن في مصر أظن. هل الشخصية من أصول تركية؟ لا، هي من مصر عادي. هل الشخصية من مسلسل تلفزيوني؟ لا. هل الشخصية شعر طويل؟ نعم. هل الشخصية متزوجة حاليا أو سابقا؟ صراحة أنا معرفش دي أكيد متزوجة ولا لا. هل تعيش الشخصية في السعودية؟ لا. هل تحترف الشخصية الغناء؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ طبعا. هل الشخصية من أصول مصرية؟ أكيد. هل تلعب الشخصية روبلوكس؟ هيعرفها خلاص، هيعرف. عرفها؟ جديدة. صح صح صح. نحاول المرة دي تالت شخصية أظن. هخليه يعرفني أنا. أوكي. هل الشخصية من عائلتك أو أقاربك؟ أنا من عيلتي أنا. هقول له نعم نعم. أوكي. هل تريد الشخصية ملابس نسائية؟ أكيد. هل الشخصية متزوجة حاليا أو سابقا؟ لا، أنا لسه صغيرة، أنا عندي 10 سنين. هل ولد هل والد الشخصية هو والدك أيضا؟ أكيد والدي أنا. أكيد. هل الشخصية بنفس عمرك؟ أيوة أنا يا أخي. هل هو أنت؟ أكيد نعم. هل يسكن في مدينة المنورة؟ أنت المفروض تعرفني، أنا قلت لك. هل شاركت شخصية ببرنامج تلفزيون؟ لا. هل تعيش الشخصية في اسطنبول؟ لا طبعا. عرفني أنت. سهلة. دلوقتي هعمل سيرش على ناز. عايزك كلكم تروحوا وتعملوا سبسكرايب عشان يوصل 8,400,000 أظن. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وترنوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو جديد على قناتي. هل تريد الشخصية ملابس نسائية؟ لا طبعا. ده راجل.
هل الشخصية على معرفة بك شخص بك؟ لا. لا لا، بالغلط. لا. لا، ثانية واحدة هنوصل لأول شيء. هل تريد الشخصية؟ لا. هل الشخصية ذات شهرة؟ أكيد. هل الشخصية تعيش بمصر؟ لا، أظن لا. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ لا. هل الشخصية من أصول سعودية؟ نعم. هل اشتهرت هذه الشخصية عن طريق اليوتيوب؟ أكيد. هل الشخصية نحيفة؟ من الممكن. هل تعيش الشخصية في مدينة جدة؟ معرفش الصراحة. هل الشخصية لحية سوداء؟ أكيد. هل الشخصية أكثر من 5 ملايين متابع؟ أكيد. هل تحب الشخصية اللون الأحمر؟ أنا لا أعلم. هل هل تسجل الشخصية ردود أفعالها على مقاطع فيديو؟ نعم. هل تحب الشخصية اللون الأصفر؟ أنا لا أعلم. عارفه؟ عارفه، ناصر خالد ناز. اسمه ناصر. عارفه. دي الصورة المشهورة عنده في اليوتيوب والحاجات دي. عارف ناز. دلوقتي أنا مش عارفة أنا عندي يوتيوبرز تاني. عندي، أنا مش فاكرة. عرفت. آه مرة واحدة. هو هيعمل ايه؟ قيمة. لا لا لا، 5 تجاهل. انا دلوقتي عندي ناس كتير قوي. هحاول اقوله على اي سي تيوب جيمنج. لا، انا قلت مرة على باس ستوب اللي هو باسل. او آم، هل شخصية انثى؟ لا. هل اشتريت هذه الشخصية عن طريق؟ نعم. هل تمتلك الشخصية قناة خاصة؟ لا أكيد. هل الشخصية من أصول سعودية؟ لا، هو من سوريا. أتوقع. هل الشخصية من أصول مصرية؟ لا لا لا. هل الشخصية من أصل عراقي؟ لا. نعم. عارف وخلاص عارف. هل الشخصية امرأة؟ قلت لك، أنت سألتني مرة أنثى. قلت لك لا، ليه بتقولي امرأة؟ لا، هذا ذكر والله. هل الشخصية في عمر الطفولة؟ لا. هل شخصية مشهورة بسبب لعبة ماينكرافت؟ أكيد. هل يرافق الشخصية أحد القطط؟ أكيد. عرفوا؟ أنا حاسة بيسمعني، ليه معرفش. ده عرف. خلاص، هنعمل آخر شخصية. هي شخصية ثانية. أنا أشوف أنا عندي مشتركين إيه. عندي على اليوتيوب، عندي مشتركين إيه على اليوتيوب. آم، عندي عندي ناس كتير. نسأله عن أبو فلة، ولا نسأله عن موسى، ولا ليدو؟ لا لا لا. مم، هسأله عن عادل رأفت، اللي هو ده. عادل رأفت. لا، بس مش هعرف. ثانية، أنا عايزة أشوف الصورة بتاعته وألمح تفاصيله وأشوف الشكل بتاعه. هو ذكر ومشهور بسبب الألعاب؟ لا، فيديوهات عادي. لا، مشهور برضو بألعاب، من الممكن نقول من الممكن. خلاص، هنعمل عادل رأفت. نعمل شخصية عادل. هل شخصية يوتيوب؟ أكيد. هل تمتلك الشخصية قناة خاصة بالألعاب؟ ثانية واحدة. هو عنده قناة تاني؟ لا، بس هقول نعم.
عشان هو بيلعب أصلا. هل الشخصية من أصول سعودية؟ لا، هو من مصر. هل الشخصية من أصول عراقية؟ لا. هل الشخصية لا. يس. هل الشخصية يلعب ماينكرافت؟ لا أكيد. هل الشخصية ثمينة الجسم؟ لا. هل الشخصية تجيد لعب ماينكرافت؟ أنا لا أعلم، ممكن يكون بس. هل الشخصية هل الشخصية توأم؟ هو قصده على التوينز اللي هو جرجس جرجس لا، هو ملوش توأم، لا. هل تضع شخصية نظارات؟ أكيد. هل تضع شخصية قبعة رأس من نوع ما؟ ثانية واحدة. لا. لا. يلا حمد. هو ليه عمل كده؟ اللي هو رفع صباعه كده، شكله عرف. أنا شك. هل لا كده الثالث. هل تضع شخصية لا. هل شخصية الشعر طويل؟ إنه رجل، والله لا. هل شخصية متزوجة ولديها أولاد؟ لا، تهيألي لا، مش متجوز. هل الشخصية لحية سوداء؟ هو ما عندوش لحية أصلا. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب؟ نعم. هل الشخصية تعيش بمصر؟ أكيد. هل الشخصية في عمر الطفولة؟ لا. هل ترتدي الشخصية نظارة طبية؟ أتوقع نعم. هل الشخصية مشهورة في مجال التقنية؟ أنا لا أعلم. شخصية عمرها ما بين، أتوقع نعم. هل تريد شخصية قبعة عادية سعادة؟ لا. لا. هل تحترف؟ يس. هل شخصية من عالم التكنولوجيا؟ لا. هل شخصية مهتمة بالتكنولوجيا؟ أتوقع نعم. هل شخصية تقدم فيديوهات تعليمية؟ لا طبعا. فيفا؟ لا، عمري ما شفت. هل كذبت الشخصية شهرة عن طريق الفيسبوك؟ أنا لا أعلم. إذا عرف، لو عرف. إذا مين ده؟ بيش تي في؟ لا. لا. هل الشخصية يقدم شروحات على يوتيوب؟ لا، هو على يوتيوب بس مش بيقدم شرح. هل الشخصية الشعر رأس طويل؟ لا. هل الشخصية أكثر من 1000 متابع على اليوتيوب؟ ثانية واحدة، انت عندك كم متابع؟ انت عندك كم متابع؟ 6000. اوكي. نعم. هل الشخصية يتابع حسابه أكثر من 1,000,000؟ أنا لا أعلم. هل شخصية طفل؟ لا والله. هل اسم الشخصية من أسماء الأنبياء؟ لا، هو مسيح أصلا. هل الشخصية ذات بشرة سوداء؟ لا. هل لدى الشخصية أخت؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية ذات جسم ضخم؟ لا طبعا. هل الشخصية أخ يوتيوبر؟ لا. هل الشخصية اشتهرت عن طريق الفيسبوك؟ والله ما أعرفش. هل الشخصية مبرمج كمبيوتر؟ لا طبعا. هل الشخصية محترف في اللعب فيفا؟ والله هو اسمه ايه؟ عادل. عادل يا اخي، عادل. هل الشخصية في لعبة بابجي؟ ايوه. هل الشخصية علاقة الهكر؟ لا. لا، هو مش هكر. هل تحترف الشخصية قاط أسلحة نارية؟ أسلحة نارية؟ هو بيقتل ولا مش عارفة؟ لا. لا. هل الشخصية نحيفة؟ لا لا. نعم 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 نعم.
هل الشخصية ذات بشرة سمراء أو داكنة اللون؟ لا. هل الشخصية معروفة عن طريق الألعاب الإلكترونية؟ طبعا. هل الشخصية تحب كرة القدم العالم؟ هل الشخصية تجيد لعب بالكور باركور؟ لا، أتوقع، أنا لا أعلم. هل الشخصية علاقة بالجرائم؟ لا. هل لا طبعا. هل ماذا أنا لا أعلم. هل هو من محافظة الشرقية؟ والله ما أعرفش. هل الشخصية من الجزائر؟ لا. هل شخصية قصيرة؟ أنا لا أعلم. هل الشخصية اسم مستعار؟ ثانية واحدة. هو مسمي نفسه عادل رأفت، ملهوش اسم مستعار. هل تستخدم الشخصية الأسلحة نارية في القتل؟ أنا مش فاهمة في اللعبة ولا في الحقيقة. أتوقع نعم. هل اسم الشخصية عبارة عن اسم مستعار؟ ها، محمد عادل. انتوا حرام عليك. لا مش هكمل. عدى على الفيديو 16 دقيقة. فاحنا ايه ده؟ فين الصور؟ يمكن عادل عادل يا جماعة، محدش عارف عادل ازاي. مين ليس في القائمة. ثانية واحدة عشان مغلطش. اهو انا كنت هكتب كده. عادل رأفت. توقع شخصية جيد. اسم فيلم ترك. عادل. وصف بص أنا كده. طيب أنا هلعب لعبة تانية غير دي عشان لازم نوصل ل30 دقيقة ونوقف. فأنا هلعب روبلوكس. هو أنا بالنسبة لي أقل حاجة بس في الفيديوز هي 15 دقيقة، ولو في فيديوهات سونجز بتبقى اسمه ايه ده، بتبقى 15 ثانية، وأكتر حاجة 40 ثانية. روحوا طبعا فيديوهات يعملوها لايك وشير وسبسكرايب. روحوا ووتر بارك ولا كولر. مين اللي جواه؟ مولي فرق في كولر كريم. هدخل معاها. انا بدور على لعبة اسمها بابل جم بس مش لاقياها خالص. نفسي الاقيها. انا متهيألي ان انا ممكن الاقيها. مش لاقية. مش موجودة، فهدخل الجيم اللي فرق فيها. color crazy اللي هي بتبقى كده حاجات. هنشوف بقى اللي هيطلع لنا. color crazy. طبعا الأغاني والحاجات دي أنا الواحدة اللي مصمماها. ف بتعب فيها أوي. اعملوا لايك شير وسبسكرايب. وإذا وصلنا
ل20 مشترك في أقرب وقت، ممكن نشترك في أسرع وقت أول ما نجيب حاجات كده بعد ما نجمع 20 مشترك عايزين نوصل ل50 مشترك. ايه ده؟ دي جديدة برضو بتلعب. دي صاحبتي معايا في المدرسة، وكمان اسمها فران. نلعب مع بعض. عمولي فرق. لسه بنعمل nowhere, no winners. There were no winners. Over there. Yeah. Wait. كنت هقف كده. I'm going to. الحمد لله. كله هيجري نصهم كده. شفتوا الأغنية ده أتوقع ده. بسم الله. فين؟ لا فين خدي معاك لا الحمد لله. اوه ماي جاد انا كنت هموت نفسي. يس هنا يس دام فين عرفنا. نو فكر ان في اف كي او اف كي. لا جو يا بابا جو. واي دي ده هاي
عايزة ادخل يا جماعة. ازاي ادخل؟ لازم كلمة where there were no winners. ايه ده؟ في ايه؟ لا AFK يعني مروحش الجيم. لا ثانية هكتب لها I am making a video on the YouTube. I'm making a video on the YouTube. اكتب لها I am fan you. لا استنى فين اهي. yes damn فين دي انا اتوقع دي. ياي دي انا اللي معايا هدية. يس اوف كنت هقع. مش دي لا مولي فرح. ازاي؟ فاضل 2 minutes بس. فين يس انا عايزة اكسب كمان مرة. او ماي جاد بيربل. انا خايفة.
3 صح. فين؟ اهي. لا انا مشيت وراكي. اهو. اوه المفروض افوت دلوقتي خلاص. اول ما اموت هنا هوقف. الحمد لله الحمد لله. لا. طيب هوقف لحد هنا، ومثلا اشوفكم في فيديو جديد مرة جاية، وباي باي.